روبن هير. بسرعة تايتنز، إذا لم نتخلص من قنبلة الدكتور لايت ستدمر مدينة جامب سيتي. رائع، افعل هذا. ستار! ظننت أنني فقدتك قبل أن أخبرك بكل ما أفكر فيه منذ زمن طويل. روبن! لا، سوف أطلق عليك اسم نيبلز. هاي ستار فاير، انظري إلي. يو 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 سيد نيبلز، يا لك من هير لطيف. أجل، لكن الهيررة سيئة. إذا أردت أن تكون حيوانا فكن كلبا، الكلاب أفضل. روّق قليلا يا صديقي، هل تفكر في هذا جديا؟ طبعا، أتمنى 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 أن أكون هيرا. انتبه لما تتمناه روبن، قد يتحقق فعلا. لا أصدق أنك ظننت أن تلك الأمنية ستحولك إلى هير. لكن نجمة الأمنيات. عجبا، تحولت بالكامل إلى هير. ماذا؟ أرجوك، ليس ظريفا إلى هذه الدرجة. عجبا، سوف أسميك ساسي بانتس. منذ أن أصبح روبن هيرا كل ما يفعله هو النوم، وهو متوحش أيضا. وإن لم يهتم بي أحد لا يجعل هذا مني فاشلا. ساسي بانتس. الاثنين، لقد فقد اثنان من أصدقائنا صوابهما، علينا أن نوقف هذا. حسنا، أنا متأكدة من أن ستار لن تفضل هرا علينا. جل، ساسي بانتس عزيز جدا علي، ما كنت لأتركه وحده. أنت أيضا حنون، أنت أيضا حنون. طبعا طبعا طبعا. أوه ساسي بانتس، أنت تجعلني سعيدة جدا. أعرف أنك لا تحب أن أغادر المنزل، لكنك ستبقى الأول بالنسبة إلي. لا تقلق يا ساسي بانتس، سوف تبقى دوما المفضل لدي. أوه، إنهم أصدقائي، مضى وقت طويل. مرحبا، قلقنا عليك يا ستار. ساسي بانتس، أخرج من عندك في الحال. هيا. إن كنت تهتم لأمر ستار فاير، انزع زي الهرة. لا فائدة، هيا بنا لنذهب. يجب علي أن أصوب الأمور، وأعرف تماما كيف أفعل هذا. يا لها من أوقات صعبة، لم يتبقى لي شيء في هذا العالم بعد رحيل هيراري الظريفة والرائعة. جارو. كلب مطيع، كلب مطيع. هذا لا يهم، هيا التقطها. لن تشعر بالملل بوجود كلب في الجوار.